انا لوليا. Bien bien، راكي bien، انت راكي خلويه ياك؟ شبيك متقلق؟ خلينا نكمل لك تشوف روحك. كي تكملي c'est normal، كي شغل الطابلو تاع بيكاسو. قلت لي ارواح برك ما تدوخش كاع يا عزوز، ارواح انا نريقلك. جيت لقيت طارك البودوري la teinte، ديري papier peint في وجهي ماشي خير. كي تلعبي لي بالرجله تاعي ونسكت. زيني رجله رجله يا رجوليتك، القهوة خير واختار. شنو نخير؟ واش نخير؟ غادي تخيار هكذايا، غادي bien récupérer القهوة تاعي bien sûr. علي جميع حكاية وحكاية، فرحة وهموم عيشها في الحياة. ساعات ما تخافي ومرات تتهمي، معاهم ديما زاهيين، هادي جميع family. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مزيان اللي صبتك، واسمح لي اسمح لي يا الجمعي، اسمح لي كي جيتك في الوقت المناسب. اصلا حتى كي نخمم ونقول لك الا جيتني في الوقت المناسب ولا لا. غلق الباب. هاني غلقتها. سلكني خويا الجمعي سلكني، عندي غير انت راني حاصل. غير الخير، ام جرو موراك ولا؟ لا لا. حرقت القهوة. بعيد الشر اخويا الجمعي، علاه؟ وقيلا داوست مع المراة. تعودت شي. واش كاين؟ عندي عرس. في البلاد. واش راك تسنى مني؟ نروحوا ان شاء الله. كورسه. Bien sûr. بصح تساعدني خويا الجمعية، ما تخشليش الفاتورة. محسوس على انك كنتي تشرب قهوة تعطيها لي ب 100 دورو. نديك كيما يديو الناس وخلاص. معليش معليش ماشي مشكل، نخلصك نخلصك. هذه سلكت، هذه سلكت ان شاء الله، يعني لو كان زيد تسلكني برك. زاد حاجة واحدة اخرى. راني حاصل. زرع ينبت. بيدرو. واش به بيدرو؟ نتكل عليه قافز وبزنازي، قلت انا كي نروح نخلي له القهوة، شد لي la caisse. بيدرو يا. بيدرو يا، لا. إيه بصح بيدرو يا عزوز، باش يشد لك القهوة ما نظنش. بيدرو على بالك les affaires وخدمه déjà هاد الايامات في الخارج، او مشغول en mission. نعم؟ En mission هاد الايامات بيدرو، ماهوش هنا. في الخارج؟ في الخارج؟ سبحان الله، عندها même pas نص ساعة قريب قاسني بالطوموبيل برا. ايه c'est-à-dire في الخارج برا. برا هي الخارج. داخل دار برا برا. c'est الخارج. انا من رايي تحب رزقي خير، رزقي يشد هذاك ان شاء الله ما كان حتى مشكل. رزقي، هاي خمم فيه. لو كان ماشي قهوة زعما نبيع كتابات ولا بالك، mais قهوة لازم واحد يكون ناشط، يكون ما لازمش واحد عاقل وثقيل تسمى انت حوس واحد يشد قهوة قبيح. لا لا ما فهمتنيش، في القهوة لازم حاجة واحدة اخرى. جمعي. ها؟ جمعي. دقيقة، الدار عيطوا لي. نعم؟ الدار عيطوا لي. الدار؟ لا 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 لا، الدار مرتي. صح. روح روح خذ راحتك، شوف دارك بعقلك. رزقي. هذاك ما خص غير رزقي يشد القهوة باش يجيب لي كاع هذوك الزوافره تاع الحومه يديروا la sieste عندي. واش؟ واش يحب عندنا هذا دوك؟ واش يحب؟ واش يحب؟ جا باش نديه كرسي للبلاد، عنده عرس، هذا ما كان كي عبط روحي. انا جاب لي ربي سمعته قال بيدرو واش يحب عند خويا؟ والو، حب يسلف عليه شوية دراهم، هذا ما كان والله. من جاوب بيدرو ما عندوش. وكيف دوك حبيتينا نروح نقردش راسي بيدرو، نروح نقول له باللي خاطيه les affaires وباللي دخلها غيرها وباللي ما تجيش. ايه هو واش قلت له؟ إيه، قلت له باللي السيد راهو غارق، واش بك؟ او يتخبى من الناس مدينا ولا هنا كاع بيدرو، واش يعطيك 5 ملايين؟ مليح. واش ثاني دوكا؟ واش حبيتي ثاني عندي؟ واش حبيتي؟ والو خلاص خلاص. يا. ندير له برك الكاسوس، عندي هضره نقولها له، معليش. مساء الخير سي عزوز. مساء الخير. تفضل. علاش تشقي روحك؟ علاش؟ معليش. نكرمو الضيف، نكرمو الضيف. والله والو، ما كان والو، شوية كازوز برك. Bien. الشيء اللي كتب ربي. معليش معليش. وسمح لنا بزاف، على بالك بيدرو خويا راه ولعنا مخنوق بالدين. الله غالب، سمح لنا ما نقدروش، معليش سمح لنا. ما فهمتش بيدرو الدين. ما فهمت، بس كنت بات كان بالتريكو تاع صوف. هي بالبرد، والبرد كي يطلع لها على الراس على بالك. راك تعرف حالة ال psychologue عزوز. ربي يشفيها. امين. ربي يشفيها. هيا مالا بقى على خير خويا الجمال. بسلامه عزوز، مالا تساعدك على 6. 6:15. 6:15. 6:15. oui. ياك اذا كتب ربي ان شاء الله 5:30 تلقاني واجد. 6 ولينا في 6:45، من بعد 5:30، ومن بعد خي حالي. جمعي خويا اسمح لي. على 5. غير 5. ان شاء الله. مريم اليوم نرقد بحوايجي، دوك شوية عندي كورسه. رزقي رزقي، هيا وليدي هي 7 تاعي، دبرت لك خدمة la classe. أنا القطران والشعراء جربة، وفي القطران للجربة شفاء. أعد الله للشعراء مني صواعقة يخضعون لها الرقابة. والعب العب طولتها. جماعة طلعوا لنا ال niveau sinon نحوسكم كما حوستكم من جمهورية الفاضلة. أفلاطون ويحك، خسيت. أين الفضيلة في طرد الشعراء؟ تاي أفلاطون. تفضل غاندي. مهاتما غاندي، ليس هناك طريق للسلام، بل أن السلام هو الطريق. عزوز مرش هنا، الجمعي ما جاش. الجمعي ما جاوش، راحوا خلاوك وحدك. وانا كيفاش ندير باش نشرب قهوة دروك؟ شوف قاد اخويا، انا باش تشرب عندي قهوة لازم يكون عندك مستوى، لازم تكون niveau، شغل niveau. شوف par exemple، شوف par exemple، هذا اسمه العربي، هذا الملقب بالمتنبي، هذا حاجة مالفور تيغا. هذايا خويا العربي اديلو. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمم. الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. با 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 يهدر مليح المتنبي. هذه عربية صح ولا دبلجة؟ هذايا اسمه الزبير الملقب به شكسبير. هذا بالأفكار اللي عنده يشري القهوة باللي فيها. نقسم معك شكسبير خويا اديلو. غدا هكذا رويدا رويدا ننزلق وراء الزمن المكتوب في كتاب القدر. با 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 با. هذا راه يحكي على الطيب. عجبتني كلمة القدر. أعطيني هاتاي الله يفتح عليك الوالدين. شوف قادة، باش تقعد هنا عندي في القهوة لازم تخلص فكريا، ماشي بدراهم. قادة خويا قلت لك أفكار، سمعت أنت حروف واحدة أخرى بار أفكار. عندي الأفكار. لا عندك أفكار. قادة الملقب بالشيخ بوحفص. هات برهانك إن كنت صادقا. بمئات الألوف ما تعمرش الكفوف، في سوق الخاطوف كي يبني يحتل اللحم والحوت، غير شوف هم وفوت كي سومة الياقوت وحرز لا تسأل. إذا بغي سوق النار ادهم عند الخدار، لاحق به تختار غير ادي وقبل. بين ليلة ونهار يتبدلوا الأسعار كي بغاو التجار والعاقل يهبل. تجار مترفحين بسنياوات العجين، ما يبقى طاجين مسكين يبلبل. حتى مول الحرفة مدورها خطفة، لا نية لا صفة على المدخول جهل. رجع لك الصرف. من لم يرفع قدره عن قدر الجاهل رفع الجاهل قدره عليه. غادي نزيدكم قصيدة من تاع الشيخ حمادة. أعطيني حبة من الفريح ولدي. سحنون. مساء الخير عمي جميل. مساء الخير وليدي. ال restaurant هنا جبت له عباد يحبهم بزاف، des clients بالعربية الفصحى زبائن. بصح شكون هذو سحنون؟ هذا ما تشوكاش عمي جمعي، نهضر كيما هو. معليش. هذا رشاد احمد الاذرعي. رشاد ناجي الربصي اللي قالها، اما هذا راجح احمد الاذرعي اللي قالها. اهلا وسهلا اهلا. وهذا عمي جمعي. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. بوس بالنيف، بوس بالنيف عمي جمعي. كيف الاحوال؟ بخير. لاباس. الله يسهل حالك. لاباس. بخير، مرتاح، بصحة وعافية إن شاء الله. الحمد لله. ثلاثة برك عمي جمعي، ثلاثة برك. هذو شعراء كبار ومعروفين، جاوا من مملكة حميستام spécialement باش يستقهووا عند رزقي. مرحبا بهم، مرحبا بهم. اهلا وسهلا اهلا وسهلا، خطوة عزيزة. اهلا وسهلا. إذا لم تكن لي والزمان شرم برم. فكيف تكن لي والزمان ترللي؟ ترللي. أخبر الناس بالله يا القدر. إن بعد الحرايب عافية. الحرب يا حسرة، ربي وكيلهم، كاين ربي غير ما تخافوش. رزقي الأرسطو مشروه. على بالك رزقي راهو مصبح وهو واقف وعيان، وانت ثاني قال لي سحنون عاوني راه عيان، انا مشي تروح تريح باش هكذا ان شاء الله تقوموا لنا ب les touristes اللي جاونا. ان شاء الله ان شاء الله. عندك الحق يا جميل، انا نروح نرقد. خير. النوم موت والموت راحة، ولا شو قال يا رجاله؟ صح الله لسانك. صح. قال لك مسح لسانك، بعيد الشر عليك ولا يا سيدي، ولا اللي يرقد يموت ولا. ان شاء الله مازالك صغير ومازال الدنيا قدامك ان شاء الله، وتزيد تسعد بها اكثر واكثر ان شاء الله. استنى سقسيك برك، على جو مسلحين كاع هكذا؟ هذو تقاليد عمي جميل، التقاليد تاعهم. هذا عندنا بنسميه العسيب. العسيب. وهذا الجنبيه. الجنبيه. عسيب جنبيه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا سعداء بلقائك. أنا كذلك. جنبيتكم وعسيبكم بالصحة والهنا. الله يسلمك. بعد إذنك. بعد إذنك، شكرا شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. شرمبرم. شرمبرم بكاتو هذه، مش عارف واش معناتها. دوك وليدي يبدا يشوف الراحة، دوك تبدا تحس بالراحة تاع الصح، تبداك من رجلين وطالعة طالعة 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 حتى تحكمك في الراس. واش ميزت وليدي؟ شحال مليح واحد كي يتعب. هي أنا حشمت منك با، ما نخبيش عليك، استفدت بزاف. مالا مشات السلعة؟ دوك بلي les clients جاو من كاع البلايص. الله يبارك. أنا نقول لك ما بقى والو، حاجة ما بقات. ايوا. عطيني la recette باش هكذا كي يجي عزوز نعطولو امانته، و pourboire ديه تاع انا ضرب راسي. pourboire؟ واش من دراهم؟ كيف واش من دراهم؟ la recette تاع الناس كي تشرب قهوة، اللي يحطوا تطيب قهوة ما يحطوا حاجة في la caisse، هذيك la recette مدخول. مدخول المدخول. خلعتني على بالك، عبالي ما كاش مدخول يا. ايوا. المدخول فكري با. فكري. كيفاش مدخول فكري؟ فهمني ما فهمتش. دوك انت تروحك في بلاصتي. دوك يجي واحد يقريك. يعطيك فكرة. تخلص عليه. تخلص عليه. ما تجيعش. أنا ما نديرهاش، ماشي من المبادئ تاعي باش ندير عفسة كيما هادي. القهوة تاع عزوز أني درتها لك، مدينة الثقافة العربية با. قولي نتايا مدخول. هاتري مفاتح هاتري. وكاين زوج، واحد تاع برا وواحد تاع الداخل. تسمى دوك انا اللي راني ندير في السيئات على جالك. حاوست خالك باش نديرك حتى تحمر لي وتشد لي هكذا. كيفاش؟ حاوست خويا؟ ها؟ شكون هضر على خوك انت؟ شكون؟ نهضروا على خالو، خوك خوك وخالو خالو. مريم يرحم والديك روحي شوفي لي بيدرو باش هو اللي يحكم القهوة تاع عزوز على سعدي. دبر راسك، درتها بيديك، حلها بسنيك الجمعي. رزقي. Oui papa. كنت تروح تبعد على وجهي وليدي. ها؟ تبعد على وجهي دوكا. بعد كاع complet، ما تخليش كاع l'image هنا، l'image تاعك انا ما تخليهاش. Parce que السكر راه يطلع، وانا كي يطلع لي السكر داخل مخي يولي يدومونديني العنف. وهذا اليد يتبيبي تقول لي روح اعطيه بالكفوف، وهذا الراس يقول لي اعطيه بدماغ massacrer. فهمت؟ نروح. يا ربي يا ربي. بابا راك هنا، راني نحوس عليك. مش عارف كاع وين راني بنتي، مش عارف كاع وين راني، لا راني هنا ولا راني برا ولا راني مدر. خوك رزقي هبني. بابا قالت لنا المعلمة جيبوا 50,000 باش نروحوا للرحلة. رزقي اعطي لاختك 50 فكرة باش تروح للرحلة. اعطي لاختك 50 فكرة باش تروح للرحلة. هكا جمعي خويا. عزيزتي تحب تمشي للرحلة؟ عمتو تعطيك تمشي للرحلة. صح عمتو، انتي هايلة خير من بابا. زيدي كملي علياتي زيدي. شبي خويا الجمعي العزيز متغشش؟ تاكسي تحت en panne. ولادي اللي راهم en panne سكينة. اللطف، علاش اش صار؟ هم دار لي مشكل مع عزوز. عزوز مولا القهوة؟ تعرفيه؟ اي نعرفه، ماني سألت عليه طلع معرس. عزوز عنده عرس البلاد. فهمتي؟ تاع فاميليا تاعو، راح خلى لي مفتاح تاع القهوة لي أنا، أمانة. خممت أنا قلت ندير رزقي في القهوة باش على الأقل نحسس له شوية روح المسؤولية. خلاها. خليها؟ شنو خليها؟ اش عمل؟ خلاها، ما كان حتى مدخول، دورو ما دخلوش. قال لك نصرف بالافكار، ما نعرف وين عايش مخو هذا البنادم هذا. دوك مانيش عارف كاع كيف راح ندير انا كي الراجل يجي. راجل يجي؟ كيفاش ما تقوليش راجل يجي ونقد روحي انا على الاقل هكا شوية؟ سكينة كي normal انت تسمى تفكري غير في الزواج ولا واش؟ ما كيش تفهميني même pas واش راني نقول لك. بي انت تو ما تحرقش اعصابك، عندك السكر. كل مشكلة عندها 1000 حل. نسحق واحد برك انا، حل واحد برك. نحميك من. السلام عليكم. اهلا سي قاده، يا مرحبا يا مرحبا، زارتنا البركة. الله يبارك فيك. واش راك قاعد يصرا اختي سكينة؟ رزقي ما جيش اليوم. هكا سي قاده ما عجبتكش انا؟ حاشا، انت ولا عزوز حتى واحد ما رحب بيا كيما انت. وكنت هما ندخل الخوات بدات تنسف، ها هو المسمار جا، ها هو قاده جا، بن عمي داك عزوز بنادم وليت ما نحملاش نقول لك الصح. من كاع الناس غير انا نخلص على l'avance. لا لا انت خيار الناس، اللي ما يعرفك يجهلك. الله يسلمك، انت خير. الموسيقى، الروايح، نقول لك الصح انا عجبتني الحالة. ايا به. حقا وين راه الجمعي؟ ما جاش؟ الجمعي خرج بكري عنده كورسه، اما خلي لي وصايه ليك. صحة. قال لي قول لسي قاده إيه؟ اليوم يمشي ب stop. كيفاش؟ نمشي stop؟ إيه؟ وباش نروح stop انا؟ ما نقصك شيء يا سي قاده، يقفولك. سكينة. نعم. انا عندي لك فكرة، الشيخ حمادة. حتى انا عندي لك فكرة هايلة هايلة هايلة. انا نعطيك قزوزه. قزوزه؟ اي. فكرة هايلة خير من الشيخ حمادة. هذيك. وهذه احلى قزوزه لسي قاده. الله يسلمك. انا كريم سكينة على بالك. نعرف. الحيوط تاع القهوة يشهدوا عليا. سقسي الجمعي يقول لك ما عييت نخلص له في القهوة بلا سكر. لا لا ما نسال حتى حد، الكرم نتاعك وصلني حتى لتونس. الله يسلمك اختي سكينة، الله يسلمك. يسلمك. بالشفا سي قاده. 30 دينار. انت قاعدة، انا عطيتك قزوزه، رجع لي هكا jus عيب كبير راه. 30 دينار، يا 30 دينار يا ماك تعرف عادة champion d'Afrique في الجيدو، خير واختار. يا اختي لا champion d'Afrique لا جيدو. هاي نخلص. جيبك باين عنده مده ما خدمش، رقد. يا لطيف. يخلص وحلك. على بالك باللي الهوارية تحاسبني عليهم. نعرف. السلام عليكم. مرحبا بيك سي قادة. السلام عليكم. اهلا، يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا بيك. اش تشربوا البنات؟ النساء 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 النساء، الله يعيش النساء. هوبلا، شفت؟ قل لي عادة ريحة بوك باهية ولا؟ شحال كاين دراهم؟ قول الله يبارك، قول الله يبارك يا سامي، قول الله يبارك. هذو دراهم تاع الخدمة هذا. مستعرف بك انت ساكنة، غدوة ما نطلعش عشية نجي نخدم عندك. لا لا، ما عندك وين تروح غدوة، سكينة وحدها تكفي، غير ما كان تدخل روحك. انت دوك تطلع ان شاء الله تقرا مع اختك. على بالك عمتو شهر كامل وانا نجبد مع les clients ما عنديش recette كيما هذه، الله يبارك. وانايا انا بنوة تحت حفا وتزاير كاع درتها وما درتش recette كيما هذه، الله يبارك. حمرتي لي وجهي يا وخيتي يا سكينة. غدوه ان شاء الله كي نروح نجيب عزوز نروح نجيب راسي مرفوع. شت لك واش دير؟ تسكت. غير ما كلا ما تقول حتى كلمة، غير ما كلا تبدا تشعر علينا يرحم والديك. اتعلم واسكت. ايه عندك الحق جمعي خويا. في هذا الدار كاينه غير سكينة اللي normalement تقدر تهدر، انتم هنا كاع السكت. يعطيك الصحة. يعني بنادم حتى عجز كيفاش يهضر معاك، tellement اللي طلعتي لي ال moral دوك تطلبيني في عينيا نقرحهم ونعطيهم لك. لطف على عينيك، وانتي تقعد بلاش عينينا كي تسوق بالتاكسي كيفاش تدخل في حيط. لطف عليك، انا عندي طلب صغرون كان تحققهولي تولي احلى جمعي في العالم. الطلبي اختي، الطلبي الطلبي وخيتي. انت عرسولي عرسولي يا اخي، بنا اللغة تفهموا انتم. نحب على راجل، نحب على راجل، تفهموا ولا ما تفهموش؟ ان شاء الله اختي، ان شاء الله. مرحبا سكينة، اعطيني قهوة. حاضر. واش تشربي؟ زعتر. من راح توقع عزوزك شنو عندهم؟ زيدينا زعتر سكينة. حاضر. عندهم الارض في البلاد، باعوا القهوة الجمعي ورحلوا. ما راكيش تشوفي في سكينة حاطة بالفرحة؟ نشوف نشوف. ما انا نقول لك شاهلها ليها باش يتهنى منها، عم يقولوا بلاي مهبلتهم على الزواج. نزيد لك هذه ثاني، الباب وماشي يحلوها، غير تسمع la sonnette تروح تجري وتقول اختي بيجا اختي بيجا. يا مرحبا. اهلا سكينة، واش راكي؟ هذه قهوة بالزهر ليك، وهذا زعتر باش ينحي لك الغلبة. مرحبا. اما كي تقعدوا تشربوا قهوة بلا تقطيع وتريش، شربوها انتم شيخي. مغلوق ديمينو. عيط في الطريق عليك، عيط خويا. الجمعي يرحم في بابك، غير قرصني خويا، راني نوم ولا مني صح؟ ما تشوكاش عزوز، وش بيك؟ اخي الصح في المدخول. لا لا ال commerçant ماشي، ما عندي ما نقول. الله يبارك. يبارك فيك، شوفونا. دار جاز. اخرجوا علينا، هذه قهوة تاع النساء، ما نقدروش نشربوا قهوتنا في غردنا. لا لا الحاجة دوك نفهمك، دوك نفهمك، دوك نفهمك. شوفي دوك هي normalement هذه تاعي، فهمتي كيفاه؟ برك هذا لا شباب بعقلك، شباب بعقلك، شباب بعقلك، شباب بعقلك. وين نروحوا يتبعونا، في القهوة تبعونا، في الدار تبعونا، قيلونا، حتى هنايا لحقتونا. سامحونا سامحونا، ما صار حتى شيء، صار الخير وخيانكم وخيانكم. شو مجيبكم تو؟ هيا هربوا قبل ما يهجموا عليكم. لاباس لاباس، ما صار شيء ما صار شيء. هيا لاباس، رجعوا لبلايصكم. ليه ليه ليه؟ عزيزه عزيزه عزيزه، صبتها حاكمه واقيلا ما كفاك التبهدل اللي راني فيه. عزيزه عندك قهوة وجازوزه وزنجبيل وزعتر وقهوة bien serrée، ازرب روحك. هيا اخدم اخدم على روحك. الكشفه اللي راني فيها زيد عزيزه. هاكي عندك غير tisane، عندك اتاي وغازوز والزنجبيل الاخرين annulé ما كاش، ما ليفراوش. عزيزه عزيزه مليحة. ياك تعرفني مريض، راك تبيتني قوة سكر، شنو نقول لك ديري سكر. وانا على بالك بلي طلعتها لي مرة. واش الخاوه غير الخير. هاي فرات نتوما كاع قبلتو ديروا هكا باش تبدلوا زوج قهاوي تبدلوهم تاتكم واعرة. اخزري اخزري فيا ما عمرتلكش العين. على بالك بلي انت تخلص عليه اليوم. كالعادة تتسمى انا ما متنجزي ما طلقنيش ولا كيفاه؟ صح ما فيها والو.